وعندي يوم واحد فقط اللي هو اليوم عشان أزور الأقصر وأرجع بالليل. هذه المحطة الأولى لجولتي في الأقصر. شفتوا الأعمدة الجميلة الرهيبة هذه؟ رمسيس الثاني كان من الفراعنة اللي شايف نفسه بشكل كبير. اللي وراي هذا هو معبد حتشبسوت، اللي هي تعتبر واحدة من الملكات اللي حكمت مصر في يوم من الأيام. في قصة رائعة جدا عن هذه الملكة وراح أشرح لكم إياها. منظر الجبال مهيب. معبد حتشبسوت كان واحد من أجمل المعابد في الأقصر. انبهرت كثير من دقة التفاصيل الموجودة في هذا المعبد. حتشبسوت كانت ملكة ذكية جدا ومحنكة وبارعة جدا جدا جدا. كانت حتشبسوت متزوجة وما كانت تجيب أولاد، فراح زوجها وتزوج عليها زوجة ثانية من العامة وجاب منها ولد اسمه تحتمس الثالث. لما توفى زوج حتشبسوت أعلنت عن نفسها إنها هي الملكة. تحتمس الثالث كان يكره حتشبسوت علشانها هي أخذت الحكم اللي المفروض ياخذه هو. فبعد ما توفت حتشبسوت راح خرب كل المعالم حقت حتشبسوت اللي كانت موجودة في المعبد هذا. راح أتكلم عن هذه الملكة في حلقة لحالي إن شاء الله. في الفيديو القادم إن شاء الله راح أقص لكم قصة حتشبسوت بالتفصيل، لأن القصة جميلة جدا. خلال توجهنا إلى وادي الملوك وقفنا في مصنع يعلمك كيف كانوا يصنعون التماثيل والرسومات في العصر الفرعوني. يلا مجاهد يا الله. يلا يلا الله الله. طلع البدر علينا. أول حاجة ده حاجة اسمها الألبستر، ودي خامة تيجي من الجبل من بعد وادي الملوك، موجودة في مصر، موجودة في منطقة تانية اسمها فلورنس في إيطاليا. في حاجة تشبه لها اسمها ماربل أو رخام موجودة في كل مكان في العالم زي دي. في المتحف المصري في القاهرة في 49 فازة للملك معمولين، ملك توت عنخ آمون، معمولين من الألبستر زي كده. دي لو حطيت فيها الشمعة بتنور معك. ازاي بنعملها؟ الأول هنا بنشكلها، بنعمل فازة أو طبق أو طفاية أو تمثال. الحجم بتاعها مش هيقل عن 10 كيلو. المرحلة اللي بعد كده التجويف، بس قبل التجويف لازم نلفها بالكتان زي الموميا عشان لما نيجي نشتغلها من الداخل ما تتكسرش معاها. زي هنا دي فازة كبيرة تحت الأرض وبنشتغلها. بعد ما اخلص تجويف من الداخل بشتغل مبرد، وبعد كده بنعمها بالبومس اللي هو تستخدموه حاليا في تنعيم الإيدين والرجلين. المرحلة النهائية بنحط الفازة في الفرن. أول ما تسخن أحط عليها الشمع مع سخونية الفازة بتبتدي تسيح يظهر الألوان الطبيعية بتاعتها. دي هاند ميد، تاخد لها من يومين ل3 أيام شغل. وفي ماشين ميد اللي هو اسمه ماربل أو رخام، ده تقيل. الرخام ده حتى لما حد يكون دمه تقيل بتقول له أنت رخم جاي من الرخام ده. تمام. تعال بص كده على الحاجه اللي انت خدتها اللي هو شغل عمي بيكاسو. ده حفيد اللي هو جدنا اللي قلت لك عليه المرحوم عبد الناصر ابو علام عليه رحمه الله. بص كده بيشتغل نفس الصور الموجوده في المقابر وفي المعابد، جيل من بعد جيل. شايف كده الالوان بتاعتها؟ هو حتى كاتب هنا يجلس بيكاسو، ربنا يديته طول العمر. بعد كده هكتب له هنا يرقد بيكاسو، ما مش هيطلع من هنا اصلا.
في المقابر، بس بيعملها على هيئة فازات. في فازات كبيرة وفازات كانوب زي كده. بعدها انطلقنا إلى الوجهة الأخيرة، ألا وهي وادي الملوك، وهذه كانت أكثر وجهة أنا قاعد أنتظرها وأبغى أشوفها. كانت الخطة إني أزور 3 مقابر من مقابر الفراعنة، وأدخل داخل المقابر وأشوف كيف المقابر من جوا. كان الفراعنة يندفنون في وادي الملوك. تم اكتشاف عدد كبير من المقابر إلى يومك هذا، ولكن في عدد كبير لسه ما تم اكتشافه، وما زال البحث مستمر. كان الفرعون من يوم يتولى الحكم يبدأ ببناء مقبرته، فكل ما طال الحكم كل ما كان القبر أكبر وأكبر. عشان كذا توت عنخ آمون قبره صغير جدا لأنه مات بدري. وادي الملوك ما اختير بعشوائية بل بدقة متناهية، وراح أشرح لكم إياه بعدين. تنقسم الأقصر إلى قسمين، قسم شرقي وقسم غربي. بما أن الشمس كانت تشرق من الشرق، فالقسم الشرقي دائما يكون فيها منازل المصريين القدامى والمعابد. القسم الغربي كان يمثل غروب الشمس وهو الموت، فعشان كذا القسم الغربي دائما يكون فيه مقابر للملوك. ووادي الملوك يقع في الجزء الغربي من الأقصر، وهذا السبب اللي اختاروا هذا الوادي. السبب الثاني إنه وادي الملوك أقيم على هضبة أو جبل على شكل هرم، فاختاروا هذا المكان باستراتيجية عشان يكون هرم طبيعي ناتشرال يكون تحت المقابر حقت الملوك. ويا ترى ليش؟ لأنه كان في سرقات واجد للملوك من العصر القديم، من الممالك القديمة والممالك الوسطى، كان في سرقات كثيرة للمقابر حقتهم. فالمملكة الحديثة قالوا لا، احنا لازم نطلع بفكرة جديدة، فخبوا المقابر حقتهم في هذه الجبال. المقبرة الثانية هذه، وكذا شكل المقبرة، يكون التابوت هنا. هذه المقبرة جاية على تحت فيها نزلة، تحس في كتمة شوي. والله المقبرة، شوف القبر قديش كبير. المتعبة كانت. السلام عليكم. الحمد لله. أبيك تقول لي كلمة بس للسعوديين. يحميكم الله، يحميكم الله. حب دعوة، حب من السعودية، أختكم من مصر، لو حبيبي. شكرا يا حبيبي. المقبرة حقت رمسيس الأول تعبتني يا أخي. نزلة كذا نشوف ثالث وآخر مقبرة. عدد المقابر تقريبا 64 مقبرة اللي اكتشفوها. يلا المقبرة الثالثة، وهذه مقبرة رمسيس الثالث. معلش الدنيا حر، همي نشف مرة، بس قسما بالله الرحلة متعبة بس تستاهل تستاهل تستاهل. يلا شوف الجمال اللي فوق. رمسيس الثالث عاش حياة طويلة، عشان كذا المقبرة حقته مقبرة كبيرة. خلينا نبدأ رحلة الصعود إلى الخارج. الرحلة طويلة. القايد حقتي تقول هنا صار لها 10 سنوات تشتغل كقايد هنا في أقصر، ولا عمرها قابلت سعودي واحد قد جاء إلى أقصر وشاف الآثار الفرعونية هذه. يا أخي حنا إذا جينا نتسيح في دولة معينة ولا دولة من الدول، نقعد نروح عشان نقعد في كافيات ولا مطاعم، يا أخي هذا مو بسياحة. السياحة الحقيقية إنك أنت تجي إلى مكان تكتشف جزء من الثقافة والحضارة والتاريخ حقت البلد. أما 10 سنوات ولا شافت سعودي واحد، يا أخي والله وين إحنا عايشين؟ يا أخي سافر عشان تستكشف حضارات وتاريخ حق الدول، مو عشان تروح تقعد في كافيات ومطاعم. هذا مو اسمه سفر. كافيات ومطاعم عندنا أكثر بكثير من دول ثانية وأحسن من دول ثانية. الرحلة هذه كانت رحلة طويلة مدتها 12 ساعة. بديت الساعة 4 وانهيت الرحلة فهذه المحطة آخر محطة، والآن الساعة 3 تقريبا عصر. من هنا راح أروح أتغدى، ومن هناك راح أطلع للمطار وارجع بإذن الله إلى القاهرة.
لا تنسون تشتركون في القناة وعطني لايك وانشر الفيديو إذا عجبك المقطع هذا. نشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.